بسم الله، السلام عليكم. يوم جمعة مباركة للجميع. كما قلنا في المنشور قبيل، قلنا عندنا live، ما عندناش سلعة جديدة اليوم. عندنا سلعتنا اللي مالفين نصوروها، راهي نديرو لها تخفيضات 10%، 20%، 30%. كاين من 50,000 حتى المونطوات الغاليين هذا. المهم les manteaux كما قلنا هذو الكل نقصوا لهم 150. les vestes كاين اللي نقصوا لهم 100، كاين اللي نقصوا لهم 80. هذو منا ثاني، ها partager واربح قسيمة شراء من المحل. كالعادة اليوم رايحين نزيدو السومة شوي. مالفين نديرو قاسي المركز الاول 200 والثاني 150 والثالث 100. اليوم المركز الاول راح يربح قسيمة شراء 300، والمركز الثاني قسيمة شراء 200، والمركز الثالث قسيمة شراء 150. وعد الحر دين عليه. نبداو بالعنوان تاعنا. العنوان تاعنا رانا كيما ال rond-point تاع الساعة، هاي اللي ما يعرفوش هذا وين. وحده دزت لي message قالت لي وين هاي ال rond-point تاع الساعة. منا ها مركز تجاري بوبايا، وعلى اليسرى هاي على اليسرى منا محطة الوقود بلا، وكاين en face les jouets، هذا ال marché الساعة تاع العيساوي. بلاصتنا معروفة، واللي ما تعرفش دير في جوجل، تكتب Google Maps، تكتب محل رهف للألبسة، يخرج لك الموقع بالتحديد. خدمة توصيل متوفرة 58 ولاية بعد الدفع المسبق. ت confirmer على واش راح تشري، كي تعود موجودة في المحل ت verser la somme تاعها نبعثو لكم. هذه هي. طلعوا لنا les filles هذو، طلعوا لنا les filles البنات برك باش نبداو ان شاء الله، وصبروا معنا باش نبداو. commentيو باش نبداو بجديد ولا بال solde. علقونا البنات، j'aime 10 تعليقات و partager maximum واربح قاسمة شراء من عند محلات رهف للألبسة. partagيونا البنات، partagيونا. نروح نبداو من ال côté هذا يوسف ونجيو نبداو بالكرغولي هذا. ها عندنا هذا، ها كرغولي، ها 90,000، qualité مليحة. كرغولي كاين فيه 3 motifs، كاين 90 وكاين ب80 وكاين ب50. هذا اكل 90. ها هذا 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 صورنا les couleurs راهم كاينين، وكاين اللي خلاصو les couleurs، كاين اللي مازالوا. عندنا هذا ال motif، ها هذا راهو ب80، هذا وكاين 100 قلبناه 80 تاع 90، وكاين ب120 قلبناه 90. هذا من les couleurs تاعو disponibles، وكاين جملة وتجزئه. qualité تاعو مليحة بزاف. ها sondeur ويلبس حتى ال 48 50، صوف élastiqué. منا جايب بالعكسه هذه، منا بالعكسه هذه body. عندنا هذا ال motifات، ها هذا 50,000، 50,000، 50,000. هاك تروح تتقهوى تخليها في قهوة. 50,000 راهم disponibles. عندنا هذا ثاني، ها هو هذا col راتكو موش col officier. عندنا les motifs هذو بقاو حبات 50,000. هذا ثاني موجود les couleurs تاعو 50. قد صورتو برك. نروح نبداو من les manteaux. عندنا ال manteau هذا، هذا والله غا جبتو جديد، ب la gamme تاعو موجود. شنو كي درنا solde ماهيش خسارة فيكم les clients. هذا السومه تاعو كان قدا كان 650، 650 نقص لها 150 تسمى يولي 500 هكذا. هذا السومه تاعو 500. ها فيه من M حتى ل 3 XL، جاي خفيف، ها موش خشين، او كاين يشتيو الخفيف. السومه تاعو 500. اشتو بال doublure تاع l'importation. هاي la marque هذه ميسيسي، ميسيسي. ها السومه تاعو 150، يجي طويل حتى للركبه. عندنا هذا الموديل، ها هذا 850 نقص لها 150 يولي ب 600. اشفاو 700، 850، ها 700 يولي 700، وكاين تاع 780 يولي قداه؟ المهم نقصي 150 كي تلحقي la caisse نقصي 150. ها كاين يولي بسبع قداه؟ 700، وكاين اللي يولي ب 630. عندنا هذه ال pack، ها هذه مش double face، فاصله. 850، 700. اي هرجتني واحدة عليها في الفايبر، هاي لا راهي تتفرج ولا راهي تسمع، هاي صورة على المباشرة. parka imperméable، fourrure complet من الداخل، هذا la fourrure démontable، la capuche مش démontable. هذه 850، تسمى تولي السومة تاعها 700. هاي فيها ال marron وال noir، bordeaux، ال marron وال noir. عندنا double face، هذه كون قلبت واحدة برك. هذه double face، هذه كانت 950، face هكذا وال face deuxième. هاي face هكذا و face هكذا. كاين البوردو في ال noir، وكاين ال noir في ال noir، وكاين ال marron في ال noir. صور لي هنا ها. السومه تاعها 950، نقصوا لها 150 تولي 700. ها كاينه هذه، هاي ال noir في ال noir وال marron وال bordeaux. عندنا هذه فيها deux couleurs، هذه تاع ال manches، هذه تحل ها. هذه غدوه نديروها في بوبيه، فكرني. هذه ها 850 تولي تسمى 950. هذه هاي كيف تجي قيمة الله يزين، 950 تولي 800. les tailles من L حتى ل 3 XL، هادو كل من L حتى ل 3 XL، من 38 46. عندنا الموديل هذا ها السومة تاعو 780، 750، نقصوا لها 500 قداه تولي؟ تولي 600. هذا نديروه 640، هذا السومة تاعو 640، 150 هكذاك. والله نخسر بزاف او مزادي بزاف. 640 اش ماركيه مع ايمن عبد اللطيف. عندنا ال motif هذا ثاني يولي 640. هذا بقى L و XL، هذا بقاو حبات برك L و XL، ولا مشان نزيد نجيب شحال او خفيف ماهوش خشينه. semi cuir la fourrure، السومه تاعو 640. نروحو منا للمونطوات 750 تسمى تولي 600. العرض هذا صالح في حدود الكمية، تسمى كي تخلص الكمية ام يروحوا les prix هذو، لا زدنا جملة او يولي prix جديد. 600 اشفى، واغتنموا الفرصة، فرصة ولا في الاحلام. هذا 600 ها من M حتى ل 3 XL، هذا اكل 600 ها. قد رانا الوقت؟ 8 دقايق. مازال ها 600، 600 ها. manteau في ال daim، fourrure complet من داخل، السومه تاعو 600 ها. فيه ال gris وال noir وال rose، les tailles من M حتى ل 3 XL. هادو les parkas تاع الترك ها، هادو راح نديرو لهم ان شاء الله 470 ها. parka imperméable خفيفة ماهيش خشينه، السومه تاعها 470 ها. les couleurs هاي ال bordeaux، beige، marron، noir، marron chocolat، jaune، ال rose، ال bleu nuit. هادو اللي تحت 450 حتى الموديل هذا، هادو منا 470. اشوف عندنا تاع fourrure هذا ها، هذا مخلص ال noir وال beige، السومه تاعو ان شاء الله راح نديرو له 290. les tailles من M حتى ل double XL. اشفاو هاو فيه البوردو وفيه ال blanc وفيه ال gris وفيه couleur اخرى normal rose. هاو ال rose و manteau، واه ماهوش نص manteau كيما اللي راهم يبيعو فيه، هذا راهو manteau، السومه تاعو 290 ها. من داخل كيجي بال doublure، كيما la taille هذه taille L، هاو متوفر. زاد دخلتنا هذا sweat هذه ها. هذا جبناه لكم، وكي عاد يمشي عندنا ما صورناش، نسيناه. ensemble tricot سروال jogging، السومه تاعو 240، في des couleurs. اروح عندنا هذه هنا، ها فيه ال gris وفيه الروج، فيه ال bleu nuit، فيه ال noir، فيه ال saumon، وفيه ال rose. هذو هما زوج ربعة ستة، فيه ست ألوان. السومة تاعو 240. هاو متوفر les tailles تاعو standard، ويلبس تريكو تاعو مش coupé لهنا، او يجي طويل تحت الجيب. السومة تاعو قلنا 240. هذو 150. ها نبقاو حبات برك. هذا ال motif وهذا ها. سومة 150. هذو كانوا 190، انا قلبتهم 150. l'ensemble كان 190، انا قلبناه 150. هذا هو دخلنا جديد، ها مش اللي كان عندنا. هذا جبناه طول حطيناه 180، ومن بعد وليت كي درت ال solde انا نقصناه. تسمى كي دير ال solde دير ال solde في كل. ها السروال تاعو، سروال و liquette، هاي liquette راكم تشوف. هذو ب150، سروال و liquette ب150 بالسبت. ها في des couleurs ثانية، ها نعطيكم à peu près. فيه ال gris souris، ال gris clair، ال bordeaux، فيه الروج. ها moucheté، les couleurs تاعو الكل يجيو moucheté. عندنا هذا ثاني، ها سروال ساموراي و liquette standard ويلبس 150. عندنا البيجاما هذه ها 150، فيها البوردو، فيها الباج، فيها ال vert، فيها ال noir. هذا الكل ب150. ها في زو body ب150. عندنا هذا ثاني ها 150، liquette طويلة بالسروال ساموراي. عندنا هذا les ensembles، ها ensemble سروال وتريكو، السومة تاعهم 320. ها 320 ام disponible. هذوم كانوا 450 ومن بعد 390، ودوك انا راح نديرو لهم 320. عندنا هذه ال jogging، ها فيها trois couleurs، سروال وال body تاعها 190، فيها ال blanc وفيها ال vert وفيها ال gris. نروحو les robes، ها روب حجاب 190 deux pièces. même هذه تاع 240 انا قلب لها 190. هذو gilet والروبه décolletée ب190. عندنا هذو les robes حجاب 240. راني نعطيكم حبه حبه برك. هم les couleurs disponibles تاع سكاي هذه هاي 240، finition قمه. هذو كلهم صنع محلي باش ما نكذبوش على هذا. الروبه تاع تركيا غاليه. هذو ها 240. كاين هذه وكاين هذا حجاب شرعي، هذا مشى قمه الله يبارك، او يلبس حتى ل 58 48 50. عندنا هذه هاي واحدة ب150، زوج ب250. هذه ثانية ها واحدة ب150، زوج ب250. هذه ثاني mouchetée ها واحدة ب150، زوج ب250. عندنا هذه الروبة هاي 100,000 100,000 robe droite. هاني طلقت تصاور تاعها ب100,000، فيها الألوان noir برك اللي ما كانش. عندنا هذه ثاني هاي manches العريض هذا 240. les liquettes هذو ها 240. ال robe manteau هذا ها 200,000. هذو من عندنا أروح نصورهم. عندنا هذو ها 250. هم كاين les couleurs كاين les tailles. هذه ثاني 250، هذه 350. ها عندنا هذه ها veste cuir coupée قاد 36 و 38، فيها ال noir برك. السومة تاعها 290. ها 290 قاد 36 و 38. عندنا هذه ها la fourrure هاي كتابي فيها من L حتى ل 2 XL، السومة تاعها 390. عندنا هذه فيها ال vert وال gris. وبقات 36، 38 و 40. 40 بقات غير في ال marron، في ال vert. السومه تاعها 170. عندنا هادو ها وكل 320، ها فيه S، M، L، 320. مرحبا بكم. نروحو منها هادو les liquettes peau chameau 240، تجي نص بنص، ها 240. كاين ال motif هذا وال motif هذا 240. عندنا هذه ها 220 تاع الجيب، تجي trois quarts، les manches لوراد كالعادة. عندنا الجيبي هذه ها 190، جيلي العريضة هذه 190. عندنا les bodies هذو او كل ب50,000، ها 50,000. كاين هكذا وكاين الكرغولي وكاين هذا واني صورتهم قبيل 50,000. عندنا الجيلي القصيرة ثاني ها des couleurs، هذو كلهم des couleurs. هذه 190، طويلة ولا قصيرة 190، ها متوفرين. عندنا ال body هذا ها فيه des couleurs وكل ثاني ها 80 ها. عندنا الجيبات هذا واحدة ب150، زوج ب250. هذو les vestes de parfum هذو كانوا 850، تسمى قد يوليو؟ 700. 700 ها تاع deux vestes هذه ها. هذه تلبس deux vestes في veste، عندها doublure هذا يتنحى. تحبي تلبسيها كيما راهي ليامات هذو سخانة تلبسيها هكذا خفيفة، وال doublure هذا كيعود البرد كي تلبسيه. هذا اكل ب 800، ها قداه؟ 700. 700 اكل. عندنا ال double face هذه، face هكذا و face هكذا، face هكذا imperméable و face fourrure. هذو كانوا 990، تسمى كي نحيو لهم 50 يوليو 840. هذه مليحة مليحة بزاف ها. هذه والله بعتها 980، معليش خير خير خير. عندنا هذا ها 390 قد يولي هذا نقص 240، 290. 290 ها متوفر 290. بقات L و XL les tailles. هذا يقول لي نقصوا له 100 ثاني ها 490. 490 ها. L و XL، M، L، XL هكذاك. السومه تاعو 490 ها disponible. عندنا هذا ها، هذا من 850 يولي 700 ها. هذا من 620 يولي 520. هذا من 850 قد يولي نحي 150 يوليو 700 ها 700. هذه double face نحي لها 150 تولي 740. هاي face هكذا و face هكذا، هذه face هكذا و face هكذا ها 740 740. هذا ثاني 700 نحي لها 150، 850 نحي لها 150 تولي 700. 700. عندنا ال motif هذا ها، هذا راه راح نديرو له ان شاء الله 290، نقصوا له 150 ها. بقات 4 XL و 3 XL فيه ال bleu برك. السومه تاعو 290 ها. عندنا les parkas هذو كل ب5.5. عندنا تاع la fourrure هذا تاع الدان هذا 390 فيه ال beige وال marron وال noir. Les tailles XL و double XL. Double XL تاعو اي تلبس حتى ال 48 في الفوق. هادو كلهم متوفرين، هادو كل 5.5 ها. بال petite taille بال grande taille. هذه double face خلينا منها، هذه 850 ما نقدرش نقصها. انا نصورو من برا سيدي، ما كان ما نصورو بس خيري والله نصورو. عندنا كاشمير هذا ها من S حتى 3 XL ها. السومه تاعو 100,000. عندنا هذا ها gilet ها، هذا ال solde اللي غادرناه البارح وما لحقناش باش نديرو لكم live، الله غالب. وكاين حوايج مخلصين اللي جا شرب صاحبو ب100,000. عندنا هذه ثاني ها. كاشمير هذا كله 100. انا ال manteau هذا 100,000 100. عندنا هذا التركيبة 100,000. 100. أنا اللي يجي هذا 100,000. كاين كاشمير هذا 100,000. كرغولي ها هادو أكل جميل. كاين اللي يجي لي هذا 100,000. هادو أكلهم ب100. روح من هنا. عندنا هذه اللي كلها بس كاشمير. هذه هاي ب100 كاشمير. عندنا اللي بس كلاسيك بس كلاسيك 100,000. كاين اللي كانت هذا 100,000. كاين هذا تاع الكبش هذا 100,000. كاين الفيستا سكاي هذه ها 100,000. هذه ب les tailles. عندنا هذا ثاني ها 100,000 100,000. شنو صورنا كلش. المهم ها الحانوت تاعنا المحل تاعنا ها ولي تجي هاهم. بارطاجيو لنا ال live هذا برك، partager فضلا وليس امرا. قد الوقت 22 دقيقة. واش نسينا؟ صورنا كلش. نروحوا للسراول هذو ها. هادو السراول وكل ان شاء الله راح نديروا لهم ب100 ها. السراول هذو وكل ب100 ها. اي سروال منا ها. كاين ساموراي، كاين pattes d'éléphant، كاين ال plissé، كاين تاع الصوف، كاين pointe à cheville. هادو وكل ب100. جيبات هادو زوج ب250. كاينه هادو trois modèles برك 220 ها. عندنا les survêts هادو. اروح روح يا سهيل من هنا او تولى من هنا. عبد اللطيف احكمني صور من السروال هادو والله غنسيتهم ها. 50,000 سروال survêt ها. 50,000 ها. 50 50,000 ها. 50 50. كاينه واحد الملاحظة برك، الصوت هذا اللي رانا مدايرينو لبرا. والله يا خاوتي واش راه نقول لكم، ما نعرفش ما كيش كيف نقولها. تسمى ساعة ساعة يقوى الغاشي، وكاين انسان الله يهديهم تهز لك 10 حوايج وتروح la salle تسكن الناثم. تسمى راني حال نخدم على روحي، معليش حاجة ب les tailles قيسيها، حاجة زوج اللهم بارك، حاجة standard كي نقول لك ما تقيسيش ما تبدايش الهضرة الزايدة والنقصه. ما كان عجبتك شريها، ما عجبتكش خليها وخلاص. هذو ب50,000، هذو كل ب50. هذو ب50 هم متوفرين. مرحبا بكم وفرصة أخرى إن شاء الله. وبارطاجيونا ال live هذا فضلا وليس أمرا. أي استفسار راسلونا على الخاص. سلام عليكم.